بس بقى اللقطة، شوف، يعني رهيب، بدون ما اذوقه رهيب. يعني شغلي لي بعد. يابا تعالوا نحضر اطيب عصير تين. يابا نجيب التين ونبدي نقطعه يعني باي شكل، واذا موجود من هذا نقصه، ما نحتاجه، خليه على صفحه. يابا بعد ما قطعناه بهذا الشكل، نجيب الخلاط، نحتاج كلاصين مي نضيفهم. بس نبدي نضيف التين. بعدها نحتاج نص كوب شكر. يا بس نقول بسم الله ونشغل. يا بس بعد ما جهز عندنا نصفيه. يا بس بعد ما صفيناه نرجع نضيفه بالخلاط. شوف شلون صار. هسه نجي على هم فقرة، نجيب ثلج ونضيفه. هاي كلش كافي. بسم الله. جيب glass، جيب العصير، شوف شلون صار. يعني بس بقى اللقطة، شوف، يعني رهيب، بدون ما اذوقه رهيب. يعني شغلي لي بعد. نقول بسم الله ونجربه وياكم. بالقرآن رهيب، لازم تجربوه، جربوه وادعوا لي، والف الف عافية. طبعا علامة الجودة باي عصير هذا القوام مالته. شوفوا شلون القوام مالته، هو هذا المضبوط. يابا اذا الفيديو عجبكم لا تنسون تحطون like، تعليق، اشتراك. مع السلامة.